لله مطر مو مقلل الكلام ولا من يرسل لك حد فوكار ما تقرا يكون يلاع طعام ولا تجاوبه يكون بكلمات قلال. كيف تشي كلامك تبيعيه في الصام والله تكيليه في مكيال مكيال تمي تبسمي شوي هاي من دوام التطراه ما يرث كون لك حال. صرتك بعد نهارك جايك تبسام بدني ذاك النهار نعدل احتفال وطيح السمع على التراء ونعدل اغام ونقبال هول من كارلين عوال غير كانت تخير فيك لا تطرام لا تضحكي على ذاك الشكل.